ويلي هادي مالها؟ تخيلوا مع البديه معايا لقاها ميكا. شحال انا مخلي هادشي ناسي في الكسوة ولا شنو؟ دازت. كيفاش دازت؟ هاي كوفيدات، ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو باحسن حال وبصحه جيده. احسن الناس عندنا. عرفتوا البنات، هاد الايام ما جالسة في الدار وجالس معايا امين، ولاو كيطيحوا عليا شي افكار، شي افكار باغا نحيد بهم الملل ديال الدار وصافي. بعدا مبروك هاد الشهر ومبروك عاشوراء، الله يدخل عليكم باش ما تمنيتو. شنو بغيت نقول لكم؟ شوفوا، قبل ما تكملوا الفيديو ضروري هبطوا ديروا like وشي commentaire زوين بحالكم وفعلوا الجرس لما كنتوش مفعلينه. المهم ضروري like قبل ما تكملوا الفيديو. المهم بالمناسبة امين قاتلني البنات، اصلا نتوما عارفين وديما كتشوفوا زعما البنات اللي متبعيني في انستغرام راه كيشوفوا les stories في انستغرام ديال ان امين باغي عنده ديك الفكرة ديال انه يعاود يولد. دابا كيقول لي ديما وئام ونزيدو شي وليد ولا شي بنيه اخر، وانا ما عنديش مشكل واخا يكون ولد واخا يكون بنت. دائما عنده هاد الفكرة، اكثريا فاش كيسمع شي واحد في la famille ديالو ولا شي حد ولد كيزيد يقول لي وئام عافاك ومن الاحسن نولدو. هادي انا اللي كنقول باقي الحال شوية وماشي دابا، وانا اللي كنحس براسي كيفاش نشرح لكم. شوفوا بهذا المعنى باش ما نكونش كنكذب، باقا ماشي قد المسؤولية انا تجاه باش نعاود نربي شي bébé اخر. هادشي باش كنحس، باش ما نكذبش عليكم. كيجيني امير وفهمتوا مستريسيني بزاف، فهمتوا كيجيني راسي باقي شوية، كنقول حتى امير يشد راسو شوية ويولي يعرف عاد ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. راه ماشي ما باغاش، غير كنقول مع راسي هكا، ولكن الا جاو الوليدات مرحبا بهم، الف الف مرحبا. بالمناسبة عندي ال test ديال امير، شوفوا شحال قديم لا عقلتو عليه، كنت صورت لكم به. هذا هو ال test ديال امير، باقا مخبيه. دابا مصاوبه كسكسو وهو ميت مشهي. انا عمرني صوبته، اول مرة انا صوب كسكسو بالبلبوله، ولكن انا ما كناكلهاش. صوبت لي انا راسي وهو راسو. غنشد هذا، شوفوا بعدا قبل راه غندير ليه شي، واخا راه قدام وما بقات فيه حتى حاجة وكان مخبي، غندير ليه شي ميكا وغنديرو، وصوبت ليه هو البلبوله، غنديرو ليه باللحم الراس وغنديرو ليه وسط كسكسو. ما عرفتش ردة الفعل ديالو كيفاش غتكون. ناري خفت البنات غنجبد على راسي الصداع، نعاود نفكر، واخا هاد الايام نفكر، ولكن خفت نعاود نفكر ويولي يقول لي ناري ما ناري ما ناري. هو اصلا طاري لي الايام بزاف الحوايج يقدر يشك فيهم انني انا حامله، كنت شاهه عليه بزاف، وانا راه بصح كنت شاهه هاد الايام وصافي. المهم غندير ليها ال test وصافي، خليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر. ناري مع مريض وداكشي تجي شي فرحه مسكينه يحس براسو فوجت عليه في الاخر. لا المهم امين راه كندير لك الحماس في الدار وصافي. خليكم مع الفيديو وما تنساوش شي like و commentaire زوين بحالكم، وزعموني البنات في les commentaires، قولوا لي واش نزعم دابا نولد ولا نخلي حتى ولدي يدخل صافي للمدرسة ويعول على راسو شوية، حيت امير عندي مشطون ديال بصح. ها نتوما البنات تشوفوا كسكسو، ها نتوما هذه هي البلبوله، هي هذه، وهذه هي السميده. انا فارقه دايرة الحدود. ايوا شوفوا كسكسو ديالي شحال كيبان زوين وكيتلصق. شوفوا المريقه، شوفوا انا وليت كنصرع كسكسو. هيا هيا ويلي هادي مالها؟ تخيلوا مع البديه معايا لقاها. صافي وها انت يا اختي على القصريه ديالي. حط الامل. صافاك هنا. حطي. حط لولدي هو الاول، ولدي ها هي ديالك، ها هي ديالي. شوفوا كسكسو بين فين السميده؟ فين امين واش كيبان؟ هذه البلبوله. عرفتي طلبتها قلت لها دابا هي جات لحم الراس، طلبتها انا قلت لها ديري لي بلبوله، قال لي ديري ولا ما كتاكلهاش، ما ناكلهاش. دارت السميده. معليش انا معليش ديال البلبوله الدرا كسيكسو. امين الطريقة ديالي انا كسكسو زوينة ولا لا؟ بلا ما تكذب بلا ما تنافق. اقسم بالله حتى طريقتك واعرة بالله. كنصرعو. بسم الله. اقسم بالله كيتلصق. درتها كتلصق بصح. عزيزه عليا انا شي حاجة كتلصق، عرفتي ملي تزيد دير معاها الخضيره. كأنها عزيز عليا نبرد انايا. يا الله، يا بسم الله. امان سخر من حدايا هاد الشيء. علاش؟ باش حدايا. بالبوله. امير زوين. لا اسمحوا لي ناكل بيدي. راني معاك. بقات برد ديك الاحمر، بقات برد بهاد الفرشة. واش واعر؟ شكون بحالي عزيز عليه ياكل كسكسو بالهريسه. الهريسه وبايده، والله ما ناكلش بمعلقه. الهريسه ديري شوية هريسه، ديري شوية هريسه. لا حارة. لا حارة عامل، ديري بعدي عليه الحار. صافي يلا. الهريسه ما كانش الهريسه في كسكسه ما كاين والو. واحد خالتي كتاكل كسكسو باتاي. تا هو مزيان كسكسو باتاي. كل امن وكل ما سوقكش فيا. كياكل بلا ماء. بابا خلي مرا. واو انتو شنو؟ ميكا. شحال مخلي هادشي ناسي في كسكسو ولا شنو؟ داير. كيفاش داز؟ ما كنشوف. اسكت يا امين اسكت. انت ما تقوليش ليا في سخط الوالد. شنو داير في كسكسو؟ تدير العمالة في كسكسو وقال اول مغربية غدير. واو شحال الامين برافو. بالامير ماما عندها بيبي. واخيرا واخيرا واخيرا. الله الله باغي الوليد ماشي نسطيها بنيه ان شاء الله بنيه. وكتقولي ما عنديش مشكل. ليش اش بصح؟ امين الشرطات راهم طالعين شي حاجة كثر ما كايناش. انت دايرين كسكسو اصحاب شي تقاب ولا شي توكال ولا دايرين كسكسو. واش هادشي بلاش؟ واش هادشي غطيتي مع مزيان؟ عرفتي امين قداك امين. وعرفتي غادي ملي تجي. دابا شوف عليك. برافو بنتك. برافو ليا ان شاء الله. ودابا صاحبي شنو نبقى انت ندير؟ دابا انا حامله وغنبقى نكلفها في كلشي. والله حتى انا نتكلف نوض بعكازي وبعكازي. الله يعطيك الصحة امير. ماماك عندها bébé. بغيتي fille ولا بغيتي fille ولا garçon؟ غير garçon يا صاحبي. شوف اصلا ما عندك ما دير بالبنات. اصلا حياتي انا ما كاينه لا يا ربي الله يجيب لك شي بنيه. كيفاش؟ ما قدرتش نكمل هاد ال prank. كنت هادي الامير هذاك بالصحراء يقول لك كيقول لك ديال الامير. قول لي قلت لك ديال الامير. دابا تجي بصح مشيت تمشي للضحك. عرفتني شي l'ambiance في الدار صافي. كنضحكو. لا حشوم معاك اقسم بالله. دابا هادشي مخليني شي ناكل فيه وشادو بيدي وهادشي نقي بعدا. كيفاش نقي بعدا؟ راه كان في ميكا وكيفاش نقي بعدا؟ وانت صاحبي تضحك معنا الضحك الباسل. صافي امين، نعاودك الله. نشوف مع الاذان ان شاء الله. يا عما قريب. في اخبارك دابا نقول لك واحد القضية قدام عباد الله ود الاذان، يا ربي تسمح لي غنقولها لك كلمة ونقطع على الفيديو. شي بحال هاد الفيديوهات راه هما سبب باش طاح لك ديك الوليد ديك النهار، ما عرفتش بنيته ولا علم الله اش عندنا اش كان. والله واه مشي الضحك ديال الحماله وهادشي ما بقاوش نضحكوا كاع، والله نضحكوا شي حاجة اخرى بعيده. هاد الضحك هذا ما بقاوش نضحكوا به. راه غدا ولا بعدا تحملي عاوتاني. الله يستر، الله يحفظ. ما بقاش تضحكي معايا. قطع الفيديو دابا.